خوش موهبه، عنده صوته حلو والله. تعال غني لنا، صوتك حلو. اوقف، ايش راح تغني لنا؟ موال يا حمام الدوح. okay، يلا نسمع. خو ما الدهن يبقى عايش يحترق. لا. طفيته؟ صيم صيم. طفيته، يلا غني لي. يا حمام الدوح يا حمام الدوح وش مالك توين وانت ربعي وانت ربع اللي ونيته علمونا علمونا على الجقاير والتتين بيشرب لو خلص باكيته وانا روحي حمامه حمامه صفت للدار. الله، شنو هالابداع؟ صفقوا له يا جماعه بس تصورون. ايه يستاهل عمري، ها صوته حلو والله عمري، والله بدوى الله يوفقك. عافية عليك بطل، صوته كله حلو. صور فيديوهات وانشر على التيك توك راح تشتهر. صوتك يستاهل، عندك موهبة، عندك موهبة والله. هذا نصيحة مني. صح.